السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد لا سيري اللي درنا وشفنا دي زيكزامبل و دي زيكزيرسيس ديال لي زومبلي اوبيراسيونيل، غادي نطرقوا ان شاء الله تعالى لا كوريكسيون ديال البكالوريا 2017 اللي فيها واحد لو سيستيم تيبان لي زوين بزاف وفيه اشياء بزاف عط الله ما تعرف وعط الله ما دير. دونك نبداو. قال لك لا كيسيون 33 قال لك montrer que هاد l'expression US3 تتساوي US1 moins US2. لا بينا نشوفو هاد الشي هذا اش نديرو. تنشوفو هاد US3 و US2 و US1 فين كاينين، تنمشيو للمونتاج. 3 ها US3، US2 ها US2، US1 ها US1. تنشوفو هاد لي طونسيون داخلين لهاد لومبلي وهاد لا طونسيون خارجه من هاد لومبلي. دونك حنا راه بينا نخدمو في لومبلي 3، لومبلي اوبيراسيونيل 3. دونك ها هو لومبلي اوبيراسيونيل 3 هو ريبريزونتو هنايا. درت لا ريبريزونطاسيون ديال لومبليفيكاتور اوبيراسيونيل نيميرو 3 هنايا وبنخدم عادي. دونك اش نعرفو؟ تنشوفو بانه هاد لومبلي هاد لا سورتي مبوكليه مع لونطرينو انفيرسور خدامين في لا زون نون لينيير، إبسيلون إيكال 0 و إبسيلون إيكال في بلس موان في موان. هادو ما كنا قلناهم في الأولاني تنعاودو مزيان. تنقلبو قلنا ديما على في بلس، بحيث في بلس اش تساوي؟ تنمشيوها في بلس ها هي، تنشوفو طونسيون لي داخله وحده، لا طونسيون وحده ديفيزور دو طونسيون. ديفيزور شي قلتولك US1 ها لا طونسيون، تنضربوها في لا ريزيستونس المقابله ليها هي R6 على la somme des résistances R5 plus R6. Voilà. V-. اشنو هي V-؟ ها هي V-. داخل هاد لا طونسيون تنعتبرو هاد لا طونسيون دو طونسيون سوبربوزيسيون. عطيتكم واحد لا ميثود تتسامبليفي الكالكول ديال السوبربوزيسيون. قلت لكم هاد لا طونسيون هادي US2 تضربها في هاد لا ريزيستونس R7 وهاد لا طونسيون US3 تضربها في هاد لا ريزيستونس هادي R4. هادشي راه قلناه. دابا نابليكيو هاد الهضره اللي قلنا US2 مضروبه في R7 بلس US3 مضروبه في R4 على لا سوم دي ريزيستونس كيف كذا نقولوا ان هي R4 بلس R7. فوالا. إبسيلون تساوي 0 ديك الهضره بمعنى في بلس تساوي في موان، سيتادير في بلس هي هاد التعبير US1 R6 على R5 بلس R6 تتساوي US2 R7 plus US3 R4 على R4 plus R7. بما انه عندنا هاد لي ريزيستونس سون ايدونتيك بحال تنحيدو هاد لو دينيميناتور راه فيه لي ريزيستونس بحال. دونك تتبقى عندنا التعبير، تبقى عندنا هاد التعبير هذا. اشنا هو حنا فوتر اوبجيكتيف؟ فوتر اوبجيكتيف هو نلقاو لا طونسيون US3. هادي ها هي لا طونسيون US3 نلقاوها. فين هي لا طونسيون US3؟ ها هي اخويا شتيها. دونك غادي خليها وغادي بتخرج الجهه الاخرى بما معنى US3 في R4 تتساوي هي US1 في R6 موان US2 في R7. US3 اش تساوي؟ US3 تساوي هاد على هادشي بنا هادشي بنقسمو على لا ريزيستون على هادشي بنا هي US1 في R6 موان US2 في R7 على R4. وإلا رجعنا لهاد لي ريزيستونس هادو راه تيتساواو R6 و R7 و R4 راه تيتساواو. دونك غادي نسميوهم كلهم هادي فوا نو هنا غادي نديرو ايكيفو ابليك ماشي ايكيفون، غادي لابليك هادشي ايكال باش ما نغلطوش مزيان. وهادي عاودة هنايا ولا اللي بالك. المهم لا ريداكسيون تتبقى ليك انت. انا تنوريك لا ميثود مزيان. US3 تتساوي عندهم لو ميم ريزيستونس، باردون. دونك R تتساوي US1 moins US2 على R. fait une simplification بال R هي US3 تتساوي US1 moins US2. فوالا. ها هي US3 تتساوي US1 moins US2. On passe maintenant la question
suivant. La question 34. Exprimer le courant I, en fonction de la tension US1, US2, R1, R2, R3. ترجعوا دائما الشيما. فين هو هذا لو كورون؟ ها هو لو كورون I طالع لهاد الجهة. ها لا تونسيون US2. ها لا تونسيون US1. هنا بدنا نسميتو تنسامبليفيو، حنا بدنا نمثلوه نريبريزونتيوه. دونك الشيما اللي تتهمنا هي هادي. ها لو كورون إلا باش نقلبو و 3 ريزيستونس اون سيري، وهاد لي طونسيون هادو اش غنشوفو؟ تنشوفو هادي بحال هاد لا ريزيستونس، بحال واحد لا ريزيستونس ايكيفالون، وهاد لي طونسيون هادو ممكن نجمعوهم في اون سول طونسيون، بحيث انه هادي وهادي ممكن نديرو هي واحد لا طونسيون عامه ليهم، غادي نسميها في. سميها اللي عجبك، عود زيد شويه من دماغك باش تسهل عليك الكالكول. بحيث هاد في باردون ما غاديش يكون لو ميم سونس. ها انت لو سونس غادي هنا كونفونسيون ريسيبتور، ها لو سونس فين غادي؟ رد معنا البال الله يجازيك بخير. فوالا دونك تنبداو من لا طونسيون اللي عند لا فلاش، عند الراس ديال لا فلاش هي يو اس 1 موان يو اس 2. فوالا ايوا دابخي الوادوم، دابري الوادوم اش تقول لك؟ تيقول لك انه راه اي تتساوي في على لا سوم دي ريزيستونس. دونك في على ار واحد زائد ار جوج زائد ار 3. واشنو هي في اللي عندك انت؟ هي يو اس واحد ناقص يو اس 2 على لا سوم دي ريزيستونس اللي قلنا هي ار 1 بلس ار 2 بلس ار 3. دونك راه اي اش تساوي؟ هي يو اس 1 موان يو اس 2 سور ار 1 بلس ار 2 بلس ار 3. Voilà, à la résistance, à la réponse. Deuxième, la question bégalique exprimer le courant I en fonction de UE1, UE2 et R2. عشان نديرو تنمشيو ديما، قلت لك دوك لي طونسيون داكشي نمشيو ديما للشكل نشوفو فين كاينين. UE1 ها هي، ها UE1 ها هي، ها هي UE2 ها هي، وهاد لو كورون هذا. تنقول شنو هي العلاقة بين هادشي اخويا؟ تشوف مزيان، تقول هاد لو كورون هذا اللي تيترافيرسي هاد لي ريزيستونس، لانهم هاد لي ريزيستونس اون سيري تيكون لو ميم كورون. هادي قلنا لا نعاودها باش تبان. قلنا الا كانوا لي ميم، الا كانوا لي ريزيستونس اون سيري تيترافيرسيهم لو ميم كورون. بمعنى هاد لو كورون اللي هنا راه اي، هاد لو كورون اللي من هنا راه اي، حيت اون سيري. مزيان. دروكا سهلت القضيه شويه. تنشوفوا هاد لو كورون طالع هكا، نقدروا حنا نديرو واحد لا طونسيون، نقدروا نديرو حنا واحد لا طونسيون هنايا. يا كونفونسيون ريسيبتور تيكون داكشي لو سونس اوبوزي، لو سونس اوبوزي نسميها انا هادي او 2. بغيت نسميها او 2. علاش انا درت هادشي كاملو؟ لانني لاحظت واحد لا مايل هنايا، اون مايل، بانني هاد لا طونسيون هادي نجمعها مع هاد لا طونسيون مع هاد لا طونسيون وغادي دونك غادي نجيو لا ريداكسيون. دونك دابخي لوا د مايل انه هادي راه اون مايل ياك، وغادي نقولوا انه هادي كلها هاي غادي نمثلوها كاع حنايا هنايا، هادي او او، وهاد لا مايل الاخرى هنايا هي او 2. تنديرو اون مايل، نختاروا لو سونس اربيتريرمون كيف ما اختاريتيه الدنيا هانيه. هذا مع دونك او او بلس او 2 تساوي 0. دونك اش دونك او 2 تتساوي موان او او. وشنا هي او او هنايا؟ هنا هي موان او او 2 موان او او 1 ياك اسيدي. دونك راه هي او او 1 موان او او 2. لو سين دارت خدمتها قلبات. وشنا هي هاد ار 2 او 2؟ هاد او 2 هنا اللي درنا هي اش؟ دابخي الوادوم او 2 هي ار 2، هاد لا ريزيستونس ار 2 فوا اي، نكتبوها هنا هي ار 2 فوا اي. هو لو كورون اللي تنقلبو عليه. دونك هاد اي اش يساوي؟ تتساوي او او 1 موان او 2، وهاد ار هذا غادي نجيبوه لتحت، لا ار 2. فوالا حنا لقينا الكنز.
ها هي لا ريزولتا. دونك مزيان. فوالا ندوزو للكيسيون الاخر. قالك اون ديدوير كو هاد ليكسبريسيون هادي هاد الطواله قالك انه يو اس 1 موان يو اس 2 تتساوي يو او 1 موان يو او 2 فاكتور لواحد زائد دو ار على ار 2. عاد قالك انه تتساوي هاد الاكسبريسيون يو او. مزيان. بغيت نقاد بواحد لا ميثود جاتني طويله شويه. انا فكرت ندير لكم واحد الميثود في شكال زويونه بزاف غتعجبكم. اش نعرفوا حنايا درنا واحد ليبوتيز وهضرنا وقلنا انه في بلس تتساوي في مو. مزيان. تتساوي زيرو. ما تتهمناش تتساوي زيرو. ركز معايا مزيان. هادي راه مهمه. واحد القضيه مهمه. في بلس تتساوي في مو. حنا غادي نقبدو من هاد القضيه هادي اللي قالوا لينا هاد الناس هادو. حنا غادي نقبدو منها وغادي نجبدو لهم هاد العجب اللي قالوا لنا. هذا هو البلس ياك. وهذا هو البلس. هنا الموان هنا الموان. مزيان. قالنا هاد في بلس تساوي في مو. سيتادير اش هاد لا طونسيون هادي. هاد لا طونسيون هادي انا غادي نديرها لكم هنايا. هاد لا طونسيون هادي داخله للبلس ياك. وبما انه في بلس تتساوي في مو يعني هاد لا طونسيون هادي راه داخله لهنايا. نعاود الفكره. بما انه لا طونسيون داخله لفي بلس وفي بلس تتساوي في مو يعني هاد لا طونسيون يو او 2 هادي هاد يو 2 راه داخله هنايا. هادي سي اون طونسيون فيرتويال ايماجينير ماشي حقيقيه. بما انها داخله لهنايا زكي معايا خاصك تركز شويه. بما انها داخله لهنايا هذا راه سانفيل الكتريك هي خيط. يعني راه لا طونسيون لهنا وما يمكنش تدخل لهنايا. معناها هي هنا هي هنا هي هنا هي هنا. يعني هاد هنايا راه هي يو او 2 لا ميم شوز. هاد لا طونسيون هنا داخله لفي بلس. بما انه في بلس تساوي في موان معناها راه داخله لهنايا. اون طونسيون فيرتويال. هنا كاينه هنا كاينه هنا كاينه هنا. راه هذا ان فيل الكتريك. بمعنى هنايا راه كاينه واحد لا طونسيون سميتها يو او 1. فوالا هذه هي الفكره اللي بغيت نوصل ليها هنايا. بما اننا شرحنا هذه القضيه هو المونتاج كيولى. حنا صغرنا هاد لي طونسيون يو اس 2 هاد لي طونسيون يو اس 2 و يو اس 1 ها هما هنايا. هاي هاد لا طونسيون يو اس 2 مع حدا لا ريزيستونس ار 1 هادي حدا لا ريزيستونس ار 2. هاد لا ريزيستونس ار 2 راه ولات لا طونسيون بورن ديالها هي لا طونسيون مع هاد لا طونسيون. تنعرفوا بان هادي وهادي راه لا ديفيرونس بيناتهم هي يو او. مزيان. لا ديفيرونس بينهم هاد المونتاج باقي يمكن نفيريفيو شويه نقادو بيولي بحال هكا ايكيفو. هذا راه ايكيفو. واحد المونتاج ساهل بتبان لنا واحد القضيه فيه بالزربه. الشكل كيولى ولا هكا. اش نلاحظوا هذا سي ان ديفيزور دو طونسيون صافي. وتنعرفوا بانه ديفيزور دو طونسيون. هاد لا طونسيون هادي هي علاش نقلبوا اللي هي غادي نسميوها يو او. اش تساوي تتساوي هاد لا طونسيون جينيرال غادي نسميوها حنايا هنايا نسميوها مثلا في. تتساوي هاد لا طونسيون في على لا سوم دي ريزيستونس. باردون لا ريغل اش تقول لنا انا تلفت. تتقول لنا ار 2 جاب الله زكيت تتساوي ار 2 على ار 1 بلس ار 2 بلس ار 3. وهنايا فين تنديرو هذيك في كنت من نديرها هنا الدنيا يعني بحال. مزيان. دروك علاش حنا تنقلبو. حنا دابا رجعنا لهذا الشيء. علاش نقلبو تنقلبو اسيدي على هاد لا طونسيون بعدا هي اش. دونك حنا بغينا في بغينا هاد في هادي. علاش لأن هما قالوا لنا هنا يو اس 1 موان يو اس 2 وهاد اللي قلنا حنا يو اس 1 موان يو اس 2 هي هادي اللي هي في. بغينا حتى نقلبو حنا على في. دونك ها في اش تتساوي يو او وتنديرو المقلوب ديال هاد الكسر ار 1 بلس ار 2 بلس ار 3 على ار 2. وشنو هي هادي؟ هادي هي هاد التعبير هادي يو او 1 موان يو او 2. دونك راه هي يو او 1 موان يو او 2 فاكتور هاد ليكسبريسيون. هاد لا ريزيستونس ار 1 ولا ريزيستونس ار 3 احنا فين قلنا لك ار 1 و ار 3 غتساويو ار. مزيان. دونك بمعنى هادو راه تيساويو 2 ار بلس ار 2 على ار 2. فوالا. دونك
UE1 moins UE2 غادي نقسمو المقام عليهم البسط، غادي نقسمو عليهم البسط. المقام يربح غادي نقسمو عليهم المقام، بينما تولي R2 على R2 هي واحد زائد R2 باردون جرت بتكون R2 على R2 هي واحد، هادي بتكون R2 على R2 هي واحد، وهادي 2R على R2. وهاد الاكسبرسيون هادي وهادي راه هي اش هي E1 هي E فاكتور لواحد زائد 2R على R2، وهادي وفيرا هي اللي قلنا US1 moins US2 US1 moins US2 c'est-à-dire لا فلاش هنا خصها تكون، اسمحوا لي راه هاد لو كورون طالع من هنايا. Voilà. Donc, en passant la question 35, mettre l'expression du US3 sous la forme US3 égale A0 fois UE. هذا واحد لا كيسيون ساهل بزاف. تيقول لنا واحد الاستاذ هذا كيسيون بونبون، هادو راه هما لي بونبون. حنا عارفين US3 واش تساوي، عندنا US3 تتساوي US1 moins US2 ياك، ها هي US3 تتساوي US1 moins US2. احنا كتبناها ما درنا والو. دونك شنو هو هذا التعبير هذا؟ هذا التعبير هذا هو اللي لقيناه هنايا، US1 moins US2 لقيناه تيساوي UE fois 1 pardon UE fois 1 moins plus 2R على R2. وهما قالوا لنا راه بديتي تكتب على A0 fois UE، وراه هاد A0 تو سامبلومون هي اش، هي هاد ليكسبرسيون هادي، هي هاد ليكسبرسيون هادي. دونك راه احنا كتبناها على هاد لا فورم، وراه A0 راه هي واحد زائد جوج R على R جوج. هاد ليكسبرسيون ها هي باردون خشينا نشوف شي، وهادي هي US3 تتساوي هاد ليكسبرسيون الاخرى هي. فوالا.